خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، في احسن الاحوال واحسن الظروف. اش كتعاودوا؟ اموركم 5 5، كلشي مزيان، كلشي بخير. مبروك عليكم هذا الشهر ديال شعبان، دخلوا عليكم الصحة والسلامة والهنا وراحة البال، ويبلغكم يا ربي رمضان. الله يخلي لكم وليداتكم وصحتكم. وشكرا شكرا شكرا لكم بزاف على الكومونتيرات الزوينين ديالكم وعلى الكلام الزوين ديالكم العسل يا خواتاتي، يا احلى خواتاتي. وكيف ما وعدتكم خاصكم حنان بنت الشعب ديما بثمن مناسب، جد جد مناسب. واليوم عندكم واحد الهميزه اللي هي خطيره. بغيت كلشي خواتاتي الغزالات الكبيدات ديالي، بغيت كلشي ي profiter، كلشي بغيت ي profiter. كيف ما شفتوا السورفيطات اللي كانوا ب 500 درهم، اليوم عند خاصكم حنان عرض خاص كي دايرين 390 درهم، غير ب 390 درهم. او grande taille يا حبيباتي، شي حاجة ال grande taille و la marque لويزا، شي حاجة top des tops، شي حاجة خطيرة يا احلى خواتات، حاجة اللي زوينة وخطيره. فيها هنا skaï، شي حاجة غزاله وفنه، وهنايا كلها توب، شي حاجة اللي غزاله و la marque لويزا اللي معروفه، اللي يعني معروفة على تركيا كامله. كلشي كتعجبو هاد la marque هادي اللي هي خطيره، والتوب ديالها غزاله ديالي راه قطن وشي حاجة زوينه. واللي عجبني فيها هو انها ما فيهاش ال perlage بزاف، شي حاجة يعني ديال الناس اللي ما كيبغيوش ال perlage، شي حاجة غزاله البنات. وبالنسبة للغزالات ديالي، les tailles اللي فيها راهم فيها من 50 حتى 54. اللي عجبني فيها هي انها غزاله وراها grande taille. الناس يعني الناس اللي grande taille، 54 راه كتلبس grande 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 taille البنات. وبالنسبة للعنوان ديالي، كنتواجد في سباته، قرية الجامعه، bloc H، رقم المحل 67، الدار البيضاء الكبرى، الدار البيضاء الكبرى. ديما كيسولوني خواتاتي، كيقولوا لي فين كتواجدي يا حنان، بغينا نعرفوا المحل فين كاين. انا كنتواجد في سباته، قرب مدرسه ابو قاسم الشابي، قرب السينما المدنيه. بجوج كاين مدرسه ابو قاسم الشابي وكاينه السينما المدنيه، معروفين يعني في سباته، معروفين هاد جوج الاماكن. بالنسبة للتليفون ديالي 06 23 63 36 52. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتصيفط ليا، كندير la livraison جميع المدن في الدار في المغرب، وكندير la livraison حتى داخل كازا، وكندير la livraison حتى خارج ارض الوطن. مرحبا والف مرحبا بالجميع. ديالي البونطالو ديالها فيه واحد شوية skaï هنا في ال poche، وفيها واحد ال billet هنا ديال skaï. السروال راه simple وراه grande taille اخواتاتي، شي حاجة اللي grande taille وغزاله وفنه. بالنسبة لهذا راه 52، شوفوا قداش راه كيلبس، تبارك الله ما شاء الله، grande grande taille. بالنسبة les tailles كبار كبيريبات ديالي، راه الكيطمه ديالكم كاينه، كتواجد عند اختكم حنان. مرحبا والف مرحبا بخواتاتي وبوسه كبيرة ليكم. كيف شفتوا الغزالات ديالي البوكوسات ديالي، انا جيتكم بوحده اخرى، look جديد، شي حاجة اللي غزاله وفنه. بالنسبة حنا على الربيع دابا، وكتبغي ضروري السيدة شي survêt باش تخرج مع وليداتها في ال week-end، شي حاجة اللي زوينه. وراها اللي عجبني فيها هي انها راه طويلة وغزاله و la marque اللي خطيره. وهادشي البنات راه ما كيتقشر ما والو، شي حاجة اللي top des tops، شي حاجة غزاله و la marque اللي معروفه، la marque لويزا راها معروفه، غنية عن التعريف، شي حاجة البنات اللي top des tops. هذه كتبقى كانت ب 500 درهم، اليوم كتبقى ب 400 درهم الغزالات ديالي، حتى هي 390 درهم، 390 درهم. برومو خطير بمناسبة شهر ديال شعبان وبمناسبة عيد المرأة. كنت غنديرها لكم في هذه المفاجأة في عيد المرأة، ولكن كنت عيانه شويه، لظروف خاصة علاش ما درتهاش. pero دابا راني جيتكم اليوم بشي حاجة اللي غزاله. شوفوا البونطالو ديالها البنات، حتى هو راه grande taille، شي حاجة اللي زوينة وخطيره. بالنسبة لل poche، فيه هاد الثوب اللي كاين هنا، كاين هنايا، وراه simple وفيه واحد la bande هنا في الجنب هابطة في les côtés كامل حتى لتحت، شي حاجة اللي زوينه. والثوب ديالهم اللي عجبني هو انه قطن، شي حاجة اللي غزاله وال top des tops. بالنسبة les tailles غزالات ديالي، من 50 حتى 54، حتى هما من 50 حتى 54، وراهم grande taille، grande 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 taille، يعني حتى الناس اللي كيلبسوا 38 في الصدر راه تلبسهم، كاينه حتى 38 حتى 40 في الصدر يلبسوا. مرحبا والف مرحبا بخواتاتي كاملين، بوسه كبيره. وكيف ما شفتوا خواتاتي، هاد ال survêt هادي اللي غزاله وفنه وبوغوصه. حتى هي la marque لويزا، مازال باقيين في la marque لويزا، شي حاجة اللي top وغزاله. بالنسبة les manches راهم كيجيو هكا 3 كار البنات، شي حاجة اللي غزاله وفنه. وبالنسبة لل poche، بالنسبة هذه يعني la salle كلشي، هذه كتجي عاوتاني over، شي حاجة اللي خطيره، كتجي غزاله. بالنسبة يلبسوا هذه الناس les grandes tailles وال petites tailles، كلشي كيلبس، حتى ال petites tailles كتجيهم over، شي حاجة اللي over وغزاله. كلها perlage البنات من هنايا، ال poche عامر ياك، perlage وال deux poches بجوج عامرين وال perlage. وبالنسبة للبونطالون كيف ما شفتوا راكم كتشوفوا هكا فيه ال blanc وفيه راس les strass هنا، شي حاجة اللي زوينة وخطيره. وال capuche، شوفوا البنات ال capuche ديالها كيفاش داير، فيه الثوب ال blanc هنايا، شي حاجة اللي زوينة وخطيره، وجوج ديال la pochette هنا، شي حاجة اللي غزاله البنات، ال top des tops. و la marque كنبقاو في ديما في ب 400 درهم la marque لويزا، ال solde اللي هو خطير عند ختكم حنان. ال survêt اللي كانت ب 500 درهم اليوم كتبقى ب 400، 390 درهم، حتى هي 390 درهم. كلشي اليوم ال solde اللي هو خطير البنات. بالنسبة les tailles باقا فيها 46، هذه اللي لابسه انا 46 و 48 البنات. هادو غير solde، سارعوا ثم سارعوا ثم سارعوا، ما فيهمش واحد العدد اللي هو كثير باش يعني اللي بغى يستافد يستافد. انا غادي نلوح الفيديو، ومرحبا والف مرحبا بالجميع. بالنسبة معاش كنحل مع 9 ديال الصباح وكنسد حتى ل 10 الليل. احنا في الموديل الرابع دابا، عاوتاني شي حاجة اللي زوينة او خطيره. شوفوا هذا ال poche ديالها كيفاش داير، كيجي هكا البنات وكيتغطى حتى هو هكا. هذه la marque حتى هي لويزا، شي حاجة اللي زوينة او خطيره. بالنسبة لل capuche شوفوا كيف الاخرى، وهذه هذيك فيها الكتبة وهذه راها carreaux، شي حاجة اللي غزاله البنات وال top des tops. حتى هي كتبقى les manches ديالها 3 كار البنات، شي حاجة اللي غزاله، والثمن ديالها غير ب 390 درهم. الثمن ديالها واو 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 واو، ولا في الخيال ولا في الخيال. la marque لويزا، تركيا تركيا تركيا، ب 390 درهم، ما كايناش، ما حاضراش ما ناضراش. شوفوا البنات نوريكم البونطالون ديالها. شوفوا البونطالون ديالها البنات كيفاش داير، شوفوا فيه واحد les strass هنا وفيه غير النص هنا. شوفوا السي ديالو كيفاش داير، شي حاجة اللي زوينة وخطيرة. بالنسبة هذا راه كيتجمع هنا لتحت، اللي بغاة يلبسو هكا واللي بغا يلبسو droit كيلبسو droit مطلوق. شوفوا البنات شي حاجة اللي زوينة وخطيره، والثمن كيبقى غير 390 درهم. واو واو واو. بالنسبة les tailles خواتاتي من 46 ل 50، من 46 ل 50. وهذا اللي لابسه انا راه غير 46 البنات، 46 يعني ديال ال grandes tailles. وراه بالنسبة حتى لخواتاتي الضعافات كيقدروا يلبسوها لان هي كتجي over، شي حاجة اللي خطيرة والثوب واعر. اللي عجبني هو انه قطن البنات، الثوب راه قطن 100% قطن. وهذا راه واحد يعني تلبس في الصيف وفي هذه ديال هاد ال période هذه ديال 2016، وهذه شي حاجة اللي غزاله وفنه وبوسك. وكيف ما شفتوا خواتاتي عاوتاني جيتكم ب look اخر جديد. بالنسبة للسيدات اللي كيبغيو ال survêt قصيرة حتى هي راه كتواجد عندنا، شي حاجة اللي زوينة. و la marque ديما باقيين في تركيا، واحد la marque اللي غزاله وال top des tops. كلها les strass من هنا، شوفوا البنات كلها les strass هنا في les manches، شي حاجة اللي زوينة وخطيرة. بالنسبة les tailles خواتاتي راها فيها حتى هي ال 1 و 2 3. بالنسبة لل taille اللي لابسه انا راه 3 البنات، بالنسبة لل taille اللي لابسه انا 3. البونطالون فيها حتى هو في les côtés، هاد الثوب ديال الجاكيطه فيه في الكوتيات، شي حاجة اللي زوينة وخطيرة. بالنسبة لخواتي اللي ما كيبغيوش survêt طوال حتى هي كتواجد عندنا في المحل، مرحبا والف مرحبا بالجميع. والثمن ديالها كيبقى غير 400 درهم. OK عبد الصمد، 400 درهم هذه البنات، قسما بالله اننا مسخرين لكم، هذه مسخرين لكم وفابور 400 درهم، ماشي الثمن حتى ديالها، وحق لا اله الا الله. هذه الثمن باش مشريه من تركيا ب 400 درهم، هذه غير مسخر لكم، الشحن على حسابنا. باقين فيها اربعة البياسات البنات، باقين فيها اربعة البياسات، فيها واحد la couleur اخرى بقى فيها غير بياسه وحده، وهذه باقي فيها ثلاثة. انا غادي نوريكم. oh pardon، باقي فيها هاد ال couleur هذه البنات، شو هذه ال couleur اللي باقية. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينها، الله يحفظكم، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينها البنات. هذه راه باقي فيها غير ال un البنات. بالنسبة لهذه باقي فيها ال un و deux 3، بقاو ثلاثة البياسات، ال un و deux 3، الثمن. كتبقى ب 390 درهم حتى هي. يلا صافي، كلشي 390 درهم. السورفيطات ديال تركيا كلهم عاد خاصكم حالا اللي كانوا ب 500 درهم اليوم كيبقاو ب 390 درهم. مرحبا والف مرحبا بخواتاتي. كاين هاد ال style هذا خواتاتي، كاين هاد ال style هذا اللي هو خطير وغزال حتى هو. كاين هاد ال style ديال القطن، شي حاجة اللي زوينة وخطيره. بالنسبة للبونطالو، شوفوا كيفاش فيه هاد la bande هادي مقبوط من التحت، شي حاجة اللي زوينة وخطيره. سمحوا لينا راه ما كايناش اميمة اليوم اللي صغيرة لان تلبس، وهذه راه كتجيك قدي حتى انا، غير انا ما بغيتش نلبسها وصافي. فيها واحد البيه هنا بال blanc والتريكو ديالها كيجي حتى هو قصير قصيور على هذا الشكل، كيجي خطير وغزال حتى هو. فيه la bande ديالو من التحت وفيه مقبوط من هنا. الثمن ديالهم كيبقاو 350 درهم هادو. فيها واحد les strass هنا في ال poche ديالها، غير ديكور هذا البنات، غير ديال غير ديكور. كتبقى ب 350 درهم البنات. هادو كانوا ب 430 درهم، اليوم كيبقاو ب 350 درهم. مرحبا والف مرحبا. وهنا عاوتاني خواتاتي بهاد les sweats هادي اللي هي غزاله وفنه، شي حاجة top ديال top. فيها هاد les strass هنا بال argenté، شي حاجة اللي غزاله وفنه، وفيها حتى في الكتاف، حتى هي في الظهر ديال اللور راه فيها. هادو غزالات ديالي كانوا ب 330 درهم، اليوم كيبقاو 280 درهم. شي حاجة خطيرة وغزاله وفنين، وواحد الثوب اللي فيهم رائع البنات، وراهم ديال هاد البرد هذا، يعني تلبسيها في الصباح غير بوحدها، غير هي بتيشورت كتبقاي à l'aise البنات. شي حاجة اللي سخونة وغزاله. بالنسبة les tailles البنات، راه فيها غير les grandes tailles، وقيلا حتى petite taille، لكن ال petite taille ديالها راها هذه 38 البنات. donc اللي لابس فيها l'argenté وفيها ال doré، فيها l'argenté وفيها ال doré. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتصيفط ليا عبر الواتساب وانا غنجاوب خواتاتي. الله يحفظكم يا احلى خواتات. هذه راه فيها من 38، 38 وفيها حتى ال grande taille الغزالات ديالي. بالنسبة اللي بغى les tailles صغار، راه فيها في ال doré و l'argenté راه les tailles كبار البنات، l'argenté les tailles كبار وال doré les tailles صغار. مرحبا والف مرحبا بخواتاتي. خواتاتي اليوم كاينين الفولارات اللي هما خطيرين خطيرين، والثمن ديما كيف ما عودتكم خاصكم حنان الثمن انه خطير. الغزالات ديالي، فولارات غير 40 درهم، شي حاجة top ديال top، غير 40 درهم، شي حاجة واعرة خواتاتي وتركيا واعرين وغير 40 درهم يا احلى خواتات. اللي بغيتي جلابتك غتلقاي الفولار ديالك عند اختك حنان، جيبي جليلتك وغتلقاي الفولار عند اختك حنان. اشكال والوان كاينه اكثر اخواتاتي من 100 لون، كاينه اكثر من 100 لون وحق لا اله الا الله اكثر. كيف ما عودتكم ديما الفولار 40 درهم، وراني جبت لكم الهوته ديال تركيا اللي غير ب 40 درهم يا احلى خواتات. شوفوا سكرينيو. انا غنبقى ساكته وانتم سكرينيو. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها خواتاتي، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها غير ب 40 درهم، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وغير ب 40 درهم. فولارات واعرين وغير ب 40 درهم. واو واو واو، خطيرين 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 خطيرين، ديال 60 درهم عند اختك حنان ب 40 درهم. ما تاخديش واحد اختي، ما تاخديش واحد، ما تاخديش واحد اختي، خدي ربعه، خدي خمسه. واو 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 واو. كيف ما طلبوني جبت لهم الفولارات les simples، قالوا لي خالتي حنان جيب لنا فولارات مزيوقين على ود الجلب simple، وانا تحت الطلب ديال خواتاتي. سكرينيو الغزالات ديالي، سكرينيو سكرينيو القبيلات ديالي، غير ب 40 درهم، غير ب 40 درهم. وغير ب 40 درهم يا احلى خواتات، غير ب 40 درهم. les châles واعرين خطير، فولارات خطيرين واعرين وغير ب 40 درهم احلى خواتات، غير ب 40 درهم. هذا الشال غير ب 40 درهم اخواتاتي، غير ب 40 درهم. انور شوف فيها غير ب 40 درهم، باقين في الفولار غير ب 40 درهم اخواتاتي، غير ب 40 درهم. هجوم على اختكم حنان، هجوم. مرحبا بكم والف مرحبا. جيبي الجليبه ديالك واجي خذي الفولار مع اختك حنان. خذي الوالدة ديالك، خذي خواتاتك، خذي صحاباتك، وعلمي جميع الاحباب. قولي لهم اختي حنان راه جابت الفولار عاوتاني غير ب 40 درهم. هاوته واش من هاوته. مرحبا بكم اخواتاتي، مرحبا والف مرحبا بخواتاتي. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها، مرحبا والف مرحبا. جليليبتك جيبيها واجي خذي من عند اختك حنان الفولار، راه كيتواجد عندها. هادو ما غاديش نوريهم هاد الحلقه، خليهم حتى الحلقة المقبله. راه غادي يكون الشال البنات حتى هو كاين. اري اري زيدو زيدو، واعر واعر واعر، خطير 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 خطير، الوان خطيره، الوان خطيره، الوان ساطعه لامعة. عبد الصمد علاش درتيهم في هذوك؟ تنبينهم لخواتاتي، قلت لك واعرين خطيرين غزالين. البنات هادو جبنا فيهم شي 1000 pièce، 1000 pièce اللي جبنا فيهم، وحق الله 1000 pièce البنات، 1000 pièce، 1000 pièce. كيف ما ديما، كيف بحال داك العام. شوف واعرين وخطيرين خطيرين خطيرين خطيرين. بالنسبة للجبنه ديال فرنسا، قالوا لنا ديك الخطرة راهم كيجيونا كبار في الشده، ما كيجيوش وكيبقاو تملصوا من الراس. هادو البنات راه commandé، كديريه في شعرك، شوفي ما كتحسي بانه كيزلق الا والو. بالنسبة للسيدة اللي كدير الفولار، ديما اختاري ان الفولار ما يكون كبير ما يكون صغير باش يجيك على الشدة ديالك. الا كان كبير كيديرونجيك، الا كان صغير عاوتاني كيديرونجيك. هادو راهم خطيرين البنات، غزالين وفنين، والثمن غير ب 40 درهم. هذا خطير. شوفوا les fleurs اللي فيها البنات، شوفوا الورود، الورود، الالوان الساطعه اللامعه المشعشعه. واو واو واو. كيف ما عودتكم ديما خاصكم حنان الهوته. هادشي كله اللي كنوريكم 40 درهم، بلا ما غنقول لكم الثمن اخواتي، بلا ما نبقى نقول هاد 40 درهم، يعني كلشي ب 40 درهم. سكرين اختي الحبيبة وصيفط ليا عبر الواتساب، وانا غنتواصل مع اختي ونصيفط لك ال commande ديالك، غيوصلك حتى للدار. مرحبا والف مرحبا. شوفوا الكبيدات ديالي، شوف شوف شوف، خطيرين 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 خطيرين. خطيرين خطيرين خطيرين. وين واقيلا؟ واو خطير خطير خطير. خطيرين خطيرين، وغير ب 40 درهم. فولار ب 40 درهم. واو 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 واو. شوفي هذا كيفاش داير بحال شي ضربيه. واو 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 واو، خطير خطير خطير. couleur خطير البنات، couleur خطير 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 خطير. هاد ال couleur هذا خطير خطير اخواتاتي. شوف شو الشدة ساهله، خطير خطيرين خطيرين. 40 درهم، 40 درهم، لا غلا على مسكين، 40 درهم. خاصكم حنان الهوته، ديما الهوته، وغير ب 40 درهم، 40 درهم احلى خواتات، 40 درهم. وبالنسبة للزيوفه اللي بالطباقيه، راه حتى هما كاينين الكبيدات ديالي، غدا غيوصلونا ان شاء الله، وحتى هما بثمن جد مناسب جد مناسب. 40 درهم الغزالات ديالي، 40 درهم، خطيرين خطيرين. 40 درهم الكبيدات ديالي، 40 درهم، 40 درهم الغزالات ديالي، 40 درهم. ها بيمتى انا غنمشي ليه؟ 40 درهم الغزالات ديالي. سكرينيو سكرينيو سكرينيو، واعرين واعرين خطيرين. 40 درهم. زيدي 40 درهم الغزالات ديالي، 40 درهم، 40 درهم. واو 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 واو، خطير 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 خطير، وغير ب 40 درهم. خطيرة البنات، وغير ب 40 درهم. هذا مع شي جليبه في ال bleu marine كيجي قاتل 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 قاتل، مع جلابه في ال bleu marine هذا البنات، ومع ال noir، ال noir كيمشي معاه كلشي. ما درت داك تعلق تنبينهم. 40 درهم اخواتاتي. شوف. فولار اللي هو خطير ب 40 درهم ديالي، 40 درهم. الفولار 40 درهم، خطير 40 درهم. اري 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 اري، سربي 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 ماماك سربيها. 40 درهم، 40 درهم حبيباتي، 40 درهم، خطير واعر خطير ب 40 درهم، 40 درهم. واو، شال ديال 70 درهم داير عند اختك حنان ب 40 درهم. فولار، اري اري، خلاص اري خلاص، ما تعطليناش. 40 درهم. خواتاتي باغيين يشوفوا الفيديو، باغيين يمشيو ينعسوا. 40 درهم يا احلى خواتات على القلب، 40 درهم، 40 درهم يا احلى خواتات على القلب، راه غير ب 40 درهم. شوفوا خطيرين او ب 40 درهم، 40 درهم يا احلى خواتات، خطير ب 40 درهم، غزال top du top ب 40 درهم. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا البنات، شي حاجة اللي واعرة ولا ما واعرة ب 40 درهم، 40 درهم يا احلى خواتات، 40 درهم يا الغزالات ديالي، 40 درهم. 40 درهم يا خواتاتي، 40 درهم. واو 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 واو، شوف شوفوا الفولار كي داير ب 40 درهم، خطير خطير البنات، خطير البنات، خطير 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 خطير، جد خطير، والله جد خطير. هذا ب 40 درهم، خطير خطير خطير، بصح راه خطير هذا. غتخليه ليا اختي، هذا يا اختي. زيد. هاي داك كنشوف اللي وريت بحالو ما كنوريش، هذا تا هو وريت بحالو. سيدي هذا حتى هو البنات 40 درهم، 40 درهم، خطير غزال ب 40 درهم. هذا ما وريتوش، وريت بحالو البنات. غير سمحوا لي الا وريتكم deux fois اللون راني كنغلط، ياك وريت شي مرة جوج، ياك صافي راجع. المهم كاين البنات، كاين اكثر من 100 لون ديال الفولار او غير ب 40 درهم. مرحبا بكم والف مرحبا، والمحل كله فيه ال solde. مرحبا بكم والف مرحبا. غندير لكم دوره على المحل كامل البنات وغنوريكم les pantalons اللي كاينين. وكيف ما شفتوا الغزالات ديالي، المحل كله فيه ال solde. مرحبا والف مرحبا بالجميع. شوفوا هادو سميجات ديال تركيا اللي هما خطيرين وغزالين وثمن جد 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 مناسب. الغزالات ديالي، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتصيفطها لختها حنان، وغنقول لكم le prix، ثمن جد مناسب. اللي عجبتها شي حاجة صيفطها ليا وانا غادي نقول لخواتاتي الاثمنه المناسبة اللي كاينين في المحل. مرحبا بخواتاتي والف مرحبا بهم من طنجه للقويره، مرحبا بكم. وكلمه شكر قليله في حق خواتاتي، كنشكركم بزاف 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 على الكومونتيرات الزوينين ديالكم وعلى الدعوات ديالكم اللي كدعيو مع رجاء. وما تنساوش خصكم رجاء من الدعوات، الله يحفظكم، راها ختكم. ديال تركيا اللي شي حاجة اللي زوينة au top du top، la marque تركيا خطيرين والثمن ديالهم كيبقى 180 درهم. شي حاجة اللي غزاله au top غزالات ديالي، الثمن ديالهم كيبقى 180 درهم. مرحبا والف مرحبا بخواتاتي من طنجه. 170 درهم، يلا 170 درهم. هذا ما قلنا solde 170 درهم. هادو الكوبيدات ديالي كانوا 200 درهم، كيبقاو 170 درهم. شوفوا هذا الموديل هذا اللي هو خطير وغزال البنات، شي حاجة top du top، وراه فيهم les tailles من سمول حتى ل 5 XL البنات، من سمول حتى ل 5 XL. وكاين هذا اللي ب l'argenté وكاين ال doré، كاين l'argenté وكاين ال doré، وكاين هذا البنات pas téléphone اللي خطير حتى هو يا غزال، كانوا سولوني عليه البنات. هذا راه خطير، شي حاجة واعرة وكيبقى غير ب 180 درهم، كان 200 درهم كيبقى 180 درهم، شي حاجة top du top. المهم البنات كاينين السراول اللي هما زوينين وخطيرين والثمن جد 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 مناسب. وكاين هاد la marque هادي اللي فيها غير هاد البيه هنايا ديال les strass، شي حاجة اللي زوينة و simple والثمن كيبقى ديما 170 درهم. وكاين هذا اللي simple البنات وراه grande taille و legging البنات، لاكين هذا خطير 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 خطير، لاكين البنات وكيجمع هذا لواحد الدرجة ما كتصورش، فيه من 44 حتى 54 والثمن ديالو كيبقى 130 درهم. كنتمنى من الله هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم اخواتاتي، وتسمحوا لي بزاف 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 على انني كنتعطل عليكم. وشكرا شكرا شكرا للدعم ديالكم والتحفيز ديالكم والكلمات الزوينة اللي كتقولوا في حقي، والله يحفظكم ليا والله يخليكم ديما top والله يخليكم ديما فوق الراس. وكلمه شكر قليله في حق خواتاتي. الله يحفظكم يا ربي، ترزقكم من حيث لا تحتسبون، يا ربي ترزقكم من حيث لا تحتسبون، يا ربي ترزقكم من حيث لا تحتسبون. اللهم اجعلكم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم اجعلكم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. وما تنسوش ختكم رجاء من الدعوات ديالكم بالشفاء العاجل يا ربي. ما تنسوش ختنا رجاء من الدعوات، الله يحفظكم. هاد السيدة هذه راه ما نقولش لكم، ونعمه الاخت ونعمه الصديقه، الله يعمرها دار. وانا بغيتكم كيف كتبغيوني، بغيتكم تدعيو مع اختكم رجاء من قلوب ديالكم. الله يحفظكم ليا خواتاتي والله يكبر بكم. وشكرا شكرا شكرا الناس اللي انضموا في القناه، ومرحبا بكم. وكنتمنى هذا الفيديو هذا يكون خفيف ظريف على قلوبكم، نعاود نقولها لكم. والله يخليكم وليداتكم ويخليكم الازواج ديالكم ويخلي لكم الناس اللي عزاز على قلبكم ويخلي لكم الراحة والهنا وراحة البال. وشكرا لكم بزاف و bye bye عليكم وتصبحوا على خير.